في كتاب التفعيل أيضا إذا أذكر شيء منها، اللي تقول بدري عليك تحبني وبدري علي أموت فيك، توني أغيب اشتقت لي توك تغيب أولح عليك، ممكن تجي أنا أجي بلاش لا تفرك يديك، البارحة شفتك معي بنفس المكان اللي تركتك فيه تقراني شعر، وتنزل عيونك على الصورة وترد تشوفني، وتنزل شفاهك على الصورة كذا وتبوسني وتبوسني وتبوسني، ويوم أسألك ما اشتقت لي وتقولي لي بدري علي اشتاق لك، واستغربك وارد أقول بضيقتي حتى أنا ما اشتقت لك، وترد تقراني شعر بنص عين تشوفني ما قادر بلهفة تقول إنك حبيبي تحبني، خليك كذا تسأل علي، خلي هنا أسأل عليك، تدري وش اللي يهزني؟ صمتك إذا خانك حكيك، ضحكك إذا خالط بكيك، كلك حبيبي تهمني، بس أنت قل لي وش تحب تقول لي، ضحك حبيبي وقال لي مشتاق لك وأموت فيك، جلست جنبه وقلت له أنا بعد مشتاق لك وأموت فيك، طولت في غيابك علي وطولت في غيابي عليك، لين يقول والريح تجلس بيننا مرسالها أخذ وعطاء، ويوم أسألك مشتقت لي تقول لي، هذا اللي أحفظ من القصيدة. صح الله لسانك. صح بدنا.